Alors البنات، نكمل لكم. قلت لكم حبسنا في tellement la 3G ماهيش تمشي لي، فهمتوا؟ درت لكم فيديو اليوم le 24 juillet 2019، c'est le mariage de زوزو. ربي يبارك لها ان شاء الله في زواجها، ويجعل بينها وبين زوجها موده رحمه وسكن، ويكمل لها بالخير ان شاء الله، ويغرسها غريس النخلة ان شاء الله، والعقوبة للبنات الكل ان شاء الله يا رب العزه. voilà، اللهم صل وسلم على سيدنا الحبيب. كما قلت لكم البنات، donc voilà، كاين قلت لكم le pack اللي مانيش نخرج فيها انا، c'est le pack Jolie Sirène. هذه اللي تحب غير نروحوا نلبسوا لها، نقوموا لها ب la chambre تاعها، la sécurité totale في كلش، que ce soit في ذهبها، que ce soit في حوايجها، que ce soit في la chambre تاعها، que ce soit فيها هي، تسمى نقوموا بها de A à Z. هذا le pack انا ما نخرجش فيه، نخرج في les deux packs، le pack surtout Reine du jour et le pack Belle Princesse. voilà، le dernier pack ما نخرج فيه parce que جاوني بزاف وقلت لهم ما نخرج فيه. قال لك non، لازم نسخفنا عليك انتي. oui، بصح انا عندي mes retouches البنات، تسمى انا كي نخرج ب matériel ي، فهمتوا؟ donc البنات هادو اللي تروح تلبس برك تجي هكذاك، donc تلبسها، تقوم لها غير بال chambre تاعها، فهمتوا؟ تسمى une habilleuse professionnelle اللي راح تجيها confiance كلش. شو نقول لكم، الحمد لله، الحمد لله، parce que فعلهم اللي راهو يهضر عليهم و c'est l'expérience معايا انا. voilà البنات، هذه هي. وش نقول لكم، العروس مازالت ما جاتش، سهيلة مازالت ما لحقتش. voilà، ال DJ مازالت، la photographe مازالت. هي اليوم normalement زوشو راحت مشطت عند خوتنا فضيلة اللي في العلمه. ربي يوفق كل collègue معنا ان شاء الله. voilà les filles، on se dit bye bye، à tout à l'heure ان شاء الله. نخطف روحي كي العادة، لا تمشي لي live راح نعقب لكم le live، ما مشيليش le live je vais vous faire des petites vidéos راحين تشوفوهم. OK les filles، allez، je vous aime، bye bye.